السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جمعة مباركة لجميع الأمة الإسلامية والعربية. كيف ما تراو، هذه publicité القناة ظهرت اليوم على النيسات، قناة مشفرة. تقريبا قناة باش تقوم بنقل تظاهرة كأس العالم تقريبا على 34 ماتش، مانيش غالط. قناة باش تقوم بنقل، كيف ما حكينا، تظاهرة كأس العالم تقريبا 34 ماتش. كيف ما ترى، قناة مشفرة، تشفير ال puce. كيف ما تراو فيها قناة خويا توا تعمل publicité على كأس العالم. نظام التشفير القناة، شوفوا معانا. سامحوني خويا، احنا رانا كيما نقولوا رانا ماناش متأكدين 100%. ننقلولكم الموضوع، ننقلولكم الخبر باش تبدأ في بالك. واضحين شباب؟ يعني ما يجيش واحد حسيلو اللي الكود التشفير نحطوه لكم في التعليقات. ومرحبا بالخيان الكل، وان شاء الله نكونوا افدناكم. partager مع صاحبك اذا ما ثماش، باش تلقى بعض الماتشوات اذا ما ثماش اموا او في بالك بحاجه. ان شاء الله نكونوا ننقلوكم الاخبار بكل مصداقيه، كل مصداقيه كما حكينا. ومرحبا السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.